جيبه. زينة شوي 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 زينة. طلع؟ خايف. ناصيف هلا بيطلع اخر شيء لحاله. خايف تضربي. خوفتيه. وممكن شوي هيك تطلعي له جزر او هيك، انا بعطيه جزرتين من هذا. هذا هيك كثير صار عنده جزر، حرام. شو حلوة. يا قعدي هون هيك رواق يا لا تقعدي عشان شو عم تعيطي؟ سمعانة حالك؟ والله عم تعيطي عم تعيطي. لا سمعانة حالي. ليكو ليكو الحقين. فكرة أحلى شيء جابوا لنا إياه. بعرف. كثير مكيف عليه. وأنا كثير مبسوطة فيه. لأنه صار ليك إنه آلف كثير علينا بسرعة. وآلف هون يا مبسوط إنه لا عليك ليك عم يطلع. لا والله ليك هو بيخاف من الصوت، هو بس سمع صوتي طلعت فات هرب. بس عارف وين هيك مبسوط إنه هذا عارف إنه هذا بيته وهيك. إيه عم لك. طلع طلع. ناصيف هذا بس بربك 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 ما بينزل ما بينزل. صوتك عالي بس تسمع الموسيقى عم تعلي صوتك تعيطي. شو كربوش. فكرة ارنب كربوج. وميرا تشوفه. حتى الطريقة اللي بتقول فيها شوف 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 شوف. طلع في اسمعني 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 شوف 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 شوف. طلع في اسمعني اسمعني اسمع مني وشوف. خليني انا طعميه شيل الجزنة. شيلها. طب ما انا حابة انا ليك ليك اجى لحاله. بيجي لعنا عن جد صار. ما بيخاف منا. يسلم لي الله. كربوز انت كربوز. لا تروح لعند الباقي، بس نحن اثنين. بخاف. اسمه سمسم، خلص سميناه. اسمه إلما. لا بطل اسمه إلما. صاحبته بدها اللي جابت لنا اياه بس تحت قالوا لنا لا تسموه إلما. جد؟ هي؟ هيك هيك قالوا لي، انا سمعت الكلمة بس ما بيأثر شو ما كان اسمه. سمسم إلما، نعمل له اسمين خلص، سمسم إلما. اهضم شيء جابوه على الاكل. بعرف. مهضوم هيك بيجي وقف طلع اجى. وين عم تسرق مني؟ ما فيك هي تاكلها. هو بينتش النتشة هيك، النترة تبعه. أنا اعتزلت الغرام. كان تاخذ من ايدي لتكرش وتقعد تستحكم تاكلها. تستحكم. أنا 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 أنا. أنا متعود أطلع لعندك اليوم. شو؟ عم تعود كل يوم طلع هيك؟ نجيب له ملفوف هلا. بحب الملفوف كثير. وبياكله أسهل من هذا. بس هو بحب الجزر أكثر شيء. أنا هو جزر، إيه، أكله جزر، بس الملفوف أطرى. قطع له إياهم بكرة رقاق. أنا بكرة بصير بقطع. اعتزلت الغرام، اعتزلت الغرام. شو جوعان؟ يوم الحب جزر هاي أكلها كلها. جنني، يوم الحب جنني. أنا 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 أنا. شو بك؟ تقبل عليك مهضوم. أنا شو حلو هون. طيفك رح يبعد عني، يمكن بكرة الأيام. أنت عندك إياه المقطع؟ ليش تحرق هيك عم بيصير كمان؟ هي معاقة هي يعني. باك شي؟ لا والله تعبان. متضايق مني؟ خوات شو؟ شبع؟ شو أخوات؟ إيه؟ بس حيفوت يا الله لجوا. بس هذا ما حتى لو فات بيطلع. بيته هنيك.